افتر بس ما يلزم، هي حاجة. اي صاعد، بس صاعد. باوع، هي حاجة. ما ينقلب. هي حاجة مو دخان. بس متقارب. رمضان كريم عليك. اشكرك انا حبيبي الجميع ان شاء الله. الله يسعدك حجي. هلا وعيوني، شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك. انا شفت هذا السؤال. شفته؟ اي. شلونه حلو؟ الله يسلمك. لا هذا هيك جيل الطيبين، جريدة، بعد تقرا جريدة؟ اي لا والله هاي مال بغداد عن والد موضوع هنا صاحبنا كتب لي موضوع حلو كلش حلو هذا عن المغني احمد سلمان، واحد قديم. انت من وين عمي؟ انا من بغداد، من الشعب. من الشعب، شو اسمك؟ وليد. ايش تشتغل وليد؟ انا متقاعد حاليا. ابو من؟ ابو نور. ابو نور. عيوني. انت شفت السؤال مو عرفته؟ والله هذا يقولون تنقلب، اني الدنيا تنقلب ما ادري شنو. مو زين وليد، هاي كاميرتك. اي قول لها بال90. بال90. عزوره تقول قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ والجائزه وصلت الى 1,700,000. ماكو غير المي. ما احكي. ها؟ مي، هاي مي البحار والمحيطات ولا شو عرفت؟ بس يطلع السؤال. جابها؟ جابها؟ يعني جاب الحجي. جاب الحجي؟ شو عرفت؟ شنو عرفت؟ مو صحيح هسه اطلع. لان اول وحده مريه قالت لك. بس انت محلي البرنامج. عمرك. شو؟ اول وحده مريه كانت قالت لك انا ما انقلب، مو صحيح؟ انا اتشرف بمتابعتكم. الله يسلمك، الله يحفظك. بس وليد جوابك انت جبته مو 90، بال 45. جوابك بالعارضه. يا رمضان كريم، اشوفك على خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك عمي؟ الله يسلمك. الله يسلمك. حجي شكو. شلونك عمي؟ الله يسلمك. حجيات؟ نعم. حجيات تقدر توقف يم شوية هنا؟ اي والله كون ممنوع من عندك. شلونك حجيات؟ ترى شوي على كاميرتك هيجي. على الطريق شوية. حجيات حافظ درس انت؟ والله الجواب ما عندي، اكذب علي اقول لك اعطيك شيء وما هذا الجواب ما عندي. زين هاي كاميرتك بس قولها بال90. بال90. باردة. ها؟ باردة مال الحجي. اي لا فاتح. الله يكرم عليكم. يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام. انا ادور عليكم بدواره. صدق؟ يا عباس اقول بكت الله يرحمكم ويفوز. يا الله. ليه تستاهلوها؟ ايوه على تعبنا اليوم. شو اسمك؟ حيدر. حيدر من وين انت؟ من بغداد. ادري بغداد منين؟ من الشعلة. شلون الشغل حيدر؟ والله نعمه الحمد لله. من زمان انت بهاي الشغل؟ اي من زمان. كم سنة صار لك؟ تقريبا من 2014. ساعدك الله 11 سنة صار لك. ايه ما فريت روحك تعيين شيء فد شيء شغله؟ انا اقول لك مو شغلتنا مو ثابتة مثلا. التزامات، نطلع يوم نقعد لنا 3 ايام 4. ليش؟ نشتغل هذا هو رزق بعد هيك. انت متزوج؟ لا. اهلك موجودين مو؟ موجودين عادلين. انت اللي تعينهم؟ اي ماكو غير، هاي المشكلة. لو عند واحد وياي الله يوفقك ان شاء الله، الله يعينك ويقويك. ذهب. الله يحفظك. الله يخليك اياها قدامك. هاي تعيش الله يحفظك. انت يعني تتعب على اهلك. ايه. اسمك حيدر مو؟ حيدر. ايه. حيدر هاي كاميرتك. ايه. شو تقول لها؟ بال90. تعرف مو مال واحد بطل هيك بال90 قل لها. بال90. ايه. حيدر حزرك حزوره، اذا حليتها تفوز ويانا ب1,700,000. الله اكبر. نظيفات مو؟ يلا. يا رب يفوز بيها حيدر. حزوره تقول ايه القاع تنقلب. ايه وانا ما انقلب. ايه من اني؟ من اني؟ يلا حيدر حطها بال90 واربح 1,700,000. قاع تنقلب وانا ما انقلب، منو انا؟ ها؟ والله ما اعرفها. الساعة؟ ها؟ الساعة؟ شلون؟ ها؟ شلون؟ مو هي. مبينة مو هي. ليش؟ ثبت؟ اي ثبت. ساعة؟ ساعة. شلون؟ انا متأكد منها. حيدر جوابك غلط. هذا بيه غلط. شلون جوابك؟ ما اعرفه. والله كريم. الله يجويك. تعال جاي هنا، تعال جاي هنا، تعال. شلونك؟ الله يخليك. الله يسعدك. حسام. حسام هم تشتغل بالحماله؟ اي بالحماله. من وين انت؟ من اي منطقة؟ انا من بغداد، الشعب. شلون شغل الحماله؟ تحت رحمة الباري. الله يساعدك. الوضعية كلش تعبان، يعني انت شفت احنا ندري به السوق يبدي ورا رمضان ورا 15. شو تطلع يومي يا حيدر؟ تطلع 30 35، ممكن ايام ما بيها شغل. تزوج؟ انا خاطب. خاطب. اي. يعني بيت عندك راح يكون لو لا والله ايجار. ايجار. اي والدي انا متوفي، فقاعد بس انا ووالدتي واخوان اثنين صغار. تتوقع انه انت راح تستمر؟ الحمد لله الحمد لله على كل حال، اهم شيء ما دام تفكر في روحك فد شغله زينة هاي. ربك هو اللي يفتح الباب. امين. الحمد لله على كل حال. ونعم بالله. اسمك شنو قلت لي؟ حسام. حسام هذه كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. عافية حسام. عزوره تقول. ايه شو تقول؟ تقول قاعد تنقلب؟ إيه؟ وانا ما انقلب. بعد ما احكي. بس الناس وين نروح واجاوب. سؤال صغير. ايه هذا شيء آله؟ إذا آله فالمحراثة مال القاع جوابه. تقلب القاع وهي ما تنقلب. حسام. الحاجة او هو حاجة فد شيء. جاوبك شنو قلت لي؟ الحراثه مال الزرع مال القاع. شلون عرفت؟ لان تقلب القاع هي. حسام جوابك؟ هذا جواب النهائي. جوابك غلط. على راسي. تنقلب رمضان كريم اخوي حسام، اشوفكم على خير. شكرا جزيلا. السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ بس وقف وياي عمل ابوك. رمضان كريم. علينا عليك. ابو من؟ ابو علي. ابو علي؟ من وين ابو علي؟ بس تعال شوي جاي؟ من وين؟ من المدينة. من المدينة؟ مدينة الصدر. من قطاع؟ بالارفل. بالارفل. ابو علي انت ويانا ببرنامج اسئلة بال90 بحزوره ذات حيله تربحون 1,700,000. يا الله. شلون الحكي؟ ضحكت على المليون. شو تشتغل هنا ابو علي انت؟ بسطيه. بسطيه شلون الشغل؟ والله الحمد لله. كواك؟ ماشي. ماشي. ابو علي هاي كاميرتك قول لها بال90. بال90. حزوره تقول بال90. الحزوره تقول بال90. okay الحزوره تقول قول يا الله. قاعد تنقلب وانا ما انقلب من اني. يلا حطها بال90 واربع عيانا 1,700,000. قاعد تنقلب وانا ما انقلب من اني. بشر. ها؟ بشر. شلون عرفت؟ قلنا صدق لو لا. شلون عرفت؟ لا صدق لو لا. شلون عرفت؟ هسه قلنا صدق لو لا. جوابك؟ خطأ. جوابك خطأ. شكرا جزيلا رمضان كريم. الله يسعدك. عمري. شلونك؟ الحمد لله. تعال شوي رجعنا هنا. رمضان كريم عليك. عليك علينا. ابو من؟ ابو علي. من وين ابو علي؟ من السريدات. منين؟ من السريدات بغداد. السريدات وين صايرة هاي؟ ورا سيطرة مال الشعب. ورا سيطرة مال الشعب، هاي مناطق جديدة صارت مو ورا 2030؟ ابو علي. عمري. شلونك بحل الغاز الحزازير؟ نص ونص. زين عندك موهبة في شيء؟ لا كل شيء ما عندك. لا ما. هذه كاميرتك. اي. شو تقول لها؟ بال90. يا ابو علي تابع البرنامج؟ اي. حلو؟ حلو. حلو مو؟ أي. الحزوره تقول حافظها؟ حافظها. شنو الحزوره؟ القاع تنقلب وهو ما ينقلب، مو صحيح؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب من اني. يلا حطها بال90 واربح 1,700,000 وراح فوق اصعد 50 فوقهن 1,750,000. بسمار؟ ها؟ بسمار؟ شلون عرفت ابو علي؟ شلون عرفت؟ البسمار؟ شلون عرفت؟ ما عرفته، فد البسمار؟ جوابك ابو علي؟ غلط. ها؟ غلط؟ غلط. شكرا جزيلا. بسمار انقلب ابو علي. بسمار انقلب. انقلب الدقة بعد ما ينقلب. شكرا جزيلا حبيبي. علي من صاف حجي. حجي. الله يساعدك. تعال منا تعال منا بلا زحمة عليك. تعال تعال حتى بنقطع الشارع. تعال وقف هنا. رمضان كريم. علينا عليك. تعال شوي هنا. شلونك؟ نعمة. شو اخبارك؟ خير الحمد لله. ابو من؟ ابو حسين. ابو حسين من وين؟ من زعفرانيه. شو تشتغل هنا؟ شبر. شغل تعبان مو؟ الحمد لله اشكر. ما تعبان تعبان هو. شو ضايج ليش؟ لا ما ضايج بالعكس. مو ماكو شيء. لا ما سلامتك. الله يعينك. والله العظيم. زين انت برنامج اسمه بال90. 90. في حزوره. لا حليتها تربح ويانا 1,750,000. خير ان شاء الله. حكي والد. اي. زين الحكي. زين الحكي. زينات 1,750,000. زينات. شهر رمضان قاعد اكل. انت ضحكت ها انك تضحك. فلوس تضحك. شوف لقيت ضايق ضحكت. ضحكني. هذه كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. الله. يوميا اشوفك متابعك. شايف البرنامج. حلو. حزوره حافظها؟ حزوره. تتذكر الحزوره؟ شنو؟ انقلبت شلون؟ انقلبت شلون؟ لا الحزوره تقول قاعد تنقلب وانا ما انقلب من انا. يلا شو جا على بالك من سمعتها من شفتها؟ سمع. حط ها؟ سمع. لا با هي حاجة السمع اذا رب العالمين يقلبها يقلبها يقلبها. ايه حاجة. ها علي وياي. علي وياي. يلا حطها بال90 واربح 1,750,000. رمضان كريم عليك، اشوفك على خير، شكرا جزيلا. الله يساعدك عمي. شو وقت تحلها الحزوره؟ شلون؟ شو وقت تحلها يعني؟ انت تحلها. لا انت تحلها. هو جواب عندك هو انت. هو انا ادور على واحد. واحنا صارنا من بداية رمضان لحد الان. مو كثر جيبي صار سمين. والله ثقيل صار. انت ثقيل. رمضان كريم عليك. عليك وعلينا ان شاء الله على امه محمد حبيبي. ابو ديار حبيبي. ابو ديار من وين؟ من بغداد. ايش قد فكرت بها الحزوره؟ والله هواي من بداية رمضان لحد الان وشفت لقاءاتك كلها يعني. شو رايك؟ والله حلوة. فدوى عمرك، زين ما جا شيء على بالك؟ والله بس انت تجي على بالي. فدوى عمرك، هذه كاميرتك ابو ديار. فدوى قلبك حبيبي. بال90 حافظيها. والحزور شو تقول؟ لا ما لها. لا يمك هي. والله هو نهاية رمضان. هي حزورتك نهاية رمضان. لا والله بكت الله واحد يفوز. ان شاء الله نتمنى الخير. فازوا بيهم. نتمنى الخير لكل الجميع. اثنين من اول يومين فازوا. والله بعد ما بس هاي شوي تشلبت. بس يلا عسى ولعل رزق واحد. راح شلون قاعد تنقلب وانا ما انقلب. احنا نقول من تكبر يجوز الله كاتبها لواحد محتاجه. اكيد عسى ولا ان شاء الله نتمناها الواحد يكون فقير ويحتاج. الله يوفقك ابو ديار، شكرا جزيلا. حبيبي يا عمرو. السلام عليكم. السلام عليكم. رمضان كريم. علينا وعليكم. شلون اخبارك؟ فدوى قلبك. شو اسمك؟ سيف. سيوف من وين؟ من بغداد. شو تشتغل؟ حمال. قد صار لك؟ فدوى العمرة. من 2014. 11 سنة صار لك حمال؟ اي والله. تزوج؟ الحمد لله. اولاد عندك؟ عندي 5. ساعدك الله. اي والله. شلون تكفي العيشة؟ ها؟ نعمه. ماشي؟ خير. شو تطلع يوميا؟ 30 40 مو سوي. كفيكم. خير من الله. كفيكم؟ نعمه. هذه كان مرتك حجي. حبيبي. قل لها بال90. بال90. نحزرك حزوره. والعلاوه هم بال90. علاوه الخبل ويانا. ايه. الحزوره تقول قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ والله هاي سمعتها وبال90 وما اعرفوا لها. ها لا سمعتها؟ ايه. ما تعرفها؟ لا والله ابد. ربحها تابعت البرنامج مالتكم. 1,750,000 وصلت الجائزة. والله لو 100 مليون ما اعرفوا لها. رمضان كريم عليك. حبيبي علينا وعليكم بعد قلبي. الله يجويك. شلونك؟ الحمد لله. رمضان كريم. رمضان على الجميع ان شاء الله. شو اخبارك؟ شو اسمك؟ حسين. شو تشتغل حسين؟ حاجي الف. حاجب الف؟ ايه. زين الامور ماشية؟ الحمد لله. شو تطلع يومي؟ الحمد لله خير من الله. وين ساكن حسين؟ بالزعفرانيه. اولاد عندك؟ لا. ما متزوج؟ لا متزوج ما عندي. الله كريم، الله يرزقك ان شاء الله. الله يوديك. هذه كاميرتك؟ ايه. شو تقول لها؟ رمضان كريم. بال90. بال90. يلا حافظ الحزوره ولا لا؟ يا هي. الحزوره تقول ايه قاعد تنقلب ايه وانا ما انقلب ايه من اني؟ قاعد تنقلب. 1,750,000 اذا حليتها. السمة. ها السمة. سمة؟ ايه. جوابك؟ 90. غلط. رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء الله. اخبارك؟ الله يسلمك. من انت؟ منو اني؟ من انت؟ اني حسين. حسين من وين؟ من بغداد. هذه كاميرتك. ايه. شو تقول لها؟ بال90. حسين شايف البرنامج؟ شايفه. شو رايك فيه؟ والله حلو. حلو؟ حلو. ما حليت الحزوره؟ مسمار؟ صارت 1,750,000. لا بربك. وعلي. ويلي على الكعبة شلون محتاج اني؟ الله عليك. اي والله. شنو ايش قلت انت؟ مسمار؟ شلون عرفت؟ هسه بعد تقول لي غلط. ها. مسمار؟ البسمار. شلون عرفت؟ هسه ما عاد تقول لي غلط بالعارضه من البداية. بالعارضه. بالعارضه. علينا وعليك ان شاء الله. شلونك؟ حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ تعلمنا تعلمنا. الله يخليك. شو اسمك؟ نعيم. نعيم من وين؟ والله حيور. حيور. هاي كاميرتك نعيم. بال90. والحزوره شو تقول؟ ايه. شو تقول؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب. منو انا؟ منو انا؟ مثلا القاع تنقلب إيه؟ وانا ما انقلب. ايه. الرصيف من تخليه ما ينقلب. الرصيف نصبه زين يظل واقف. شو فكرت؟ فكرت. شلون جت على بالي؟ جت على بالي. هسه الرصيف لو التيل؟ هو التيل. الرصيف من نصبه؟ لو الرصيف لو التيل؟ اختار. الرصيف. الرصيف؟ الرصيف. الرصيف؟ الرصيف. ثبت؟ ثبت الرصيف. ما تراجع؟ ما تراجع. جوابك صح ولا غلط؟ والله يم الله بعد. جوابك خطأ. بالعارضة. رمضان كريم عليك ان شاء الله. خير. شلونك عمي؟ شلون اخبارك؟ تعال جاي تعال جاي بكت تربح هنا اليوم انت. ما اربح. ليش؟ ما اربح. ليش؟ ما اربح. انا اقول لك ما اربح. شو اسمك انت؟ شريف. شريف، ان شاء الله شريف ابن شريف. من الله والديك الله يسلمك ويحفظك. من حيور. تشتغل حمال؟ ايه. قد صار لك؟ صار له تقريبا 25. 25 سنة؟ ايه. تشتغل حمال؟ ابو الشورجة؟ اي ابو الشورجة. ما تعبت ما مليت؟ شو سوى هاي بعد الحياة هيك؟ ما فكرتك بغير شغلة؟ ماكو غير شغلة. اولاد عندك؟ احب عر نفسي. الله يوفقك. الله والديك ويسلمك ويحفظك. الله والديك. شريف هاي كاميرتك قل لها بال90. بال90. حزرك حزوره. ايه. اذا حليته تربح هنا 1,750,000. حلوين؟ حلوين. عسى ولا على اليوم يصير من نصيبك. ان شاء الله. حزوره تقول ايه القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح احيانا 1,750,000. يلا شريف. بس اعطيني مجال. على راحتك بس لا تطول. ايه وقت هذا. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ يلا شريف. راحت علي انا جاي البارحة انا افكر فيها. البارحة تفكر فيها؟ اي والله. يلا شريف. ها؟ هاي الحياة. لا هي حاجة. رمضان حاجة؟ ايه. ها يلا. الهواء. لا حاجة، لا هو حاجة يا شريف. ما اعرف. رمضان كريم عليك، اشوفك على خير. الله يساعدك عمي. شلونك؟ تعال جاي تعال جاي تعال جاي. شلون اخبارك؟ الحمد لله بخير. ابو من؟ ابو حوراء. ابو حوراء من وين؟ من بغداد. من بغداد اليرموك. من بغداد اليرموك؟ نعم. شو تشتغل عمي؟ مكتب عقاري عندي. مكتب عقاري. اي. تجار انتم؟ تجار نعم طبعا. ما تفيدكم 1,750,000. ها. تفيدكم؟ ايش تفيد؟ ليش تعطي؟ تاجر ما تفيد. لا تفيده اهلا وسهلا. والله. ابو من انت قلت لي؟ انا ابو حوراء. ابو حوراء، انت ويانا ببرنامج اسمه بال90. نعم. هذه كاميرتك. نعم. قول لها بال90. بال90. حجي حزوره حلت تربح لنا 1,750,000. قول حزوره. ها حافظها؟ لا. القاع تنقلب هنا ساعدني. القاع تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ هو نفسه. نسي. ها؟ نسيتي. ها؟ اي قاعد تنقلب وانا ما انقلب وانا ما انقلب. من قال لك؟ لا لا انا انتبه. اكيد طالعه بالتلفزيون تابعتها قبل يومين 3 ايام. ايه نفس الحلقة. اكيد. اي اكيد نفس الحلقة. لا لا نفس الحلقة. بالنص الجاي انا بس. اي نفس ها؟ بيناتنا الله بالنص. انا عاونتك بيها بالنص بيناتنا. راح ياخذ منك. تعال تعطينا ما تعطينا. ان شاء الله. عندي جوابك؟ بالسنتر. بالعرض. بالعرض. الله يساعدك. 100 هلا. رمضان كريم عليك. علينا وعليك ان شاء الله. 100 هلا بالغالي. الله شو اسمك؟ احمد عبد الكريم. احمد عبد الكريم، هذه كاميرتك؟ هاي كاميرتي قدام. شو تقول لها؟ اقول لها بال90. هلا حمودي، من وين حمودي؟ هذه من الدورة. من الدورة، ايش تشتغل؟ اشتغل هناك بالشغل. يلا حافظ حزر اقول لك اياها. شنو عيدها والله؟ القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ وصلت الجائزة الى 1,750,000. يلا حطها بال90 واربح عيانا 1,750,000. هو بس حل واحد اعتقد، يعني على ما اظن هو غيره، وهو البسمار. ها؟ البسمار ما ادري بعد، ما اعرف شلون انت ليش؟ يعني مو حتى اروح، اذا غلط حتى اروح. شنو غلط لو صح؟ الله اعلم، ما اعرف ما اعرف. بالعرض الله ياك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلون اخبارك؟ تعال جاهز تعال جاهز. ابو من؟ انا ابو هارون. ابو هارون من وين؟ من الرمادي. والله والنعم. نعم منك حبيبي. زلم الزين اهل الرمادي. ما عليك زود. من وين من الرمادي انت؟ انا من الحبانيه. الله، شلون الحبانيه زينة؟ والله الحمد لله. ردت سياحة لو ما ردت؟ لا الحمد لله. بيها سياحة؟ اي بيها. طيبين انتم اهل الرمادي. ما عليك زود. ما عليك ابو هارون هاي كاميرتك شو تقول لها؟ انا السؤال هو اللي قديم مال قبل يومين. ايه بس قبل السؤال شو تقول للكاميرا؟ اقول بال90. ابو هارون نفس السؤال قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ اعتقد يعني الظل. ها؟ الظل يعني الظل مالنا، الخيال مالنا. وهارون والله هاي كل امكانيتي. جوابك غلط. كل امكانيتي. حبيبي تعال حجي تعال تعال الله يساعدك. بطل مجابله زعل. شلونك استاذ علاء؟ يا جمالك شلون صحتك يا عبد الحي؟ انت الحلوة انت الحلوة انت الاجمل حبيبي. ابو من؟ ابو محمد. من وين ابو محمد؟ من المحموديه. والله والنعم. الله ينعم عليك. شلون المحموديه زين ابو رمضان؟ الحمد لله بوجودك يا غالي. تشتغل انت هنا حجي؟ عيني انا موظف هنا. موظف. يلا حجي ابو محمد هاي كاميرتك؟ بال90. واتابعك اني. احلى شيء برنامج رحال والله العظيم، ارقى برنامج. سلمك الغالي ابو محمد. يلا حافظ الحزوره واعيد لك اياها. عيدها حافظ. ايه الحزوره تقول ايه وصلت الجائزة الى 1,750,000. وين؟ ايه حطها بال90 تاخذ 1,750,000. زين. والحزوره تقول القاع تنقلب ايه؟ وانا ما انقلب، منو اني؟ الكره الارضية. الله الله. اي اسمع تقول لي غلط. راح تقول لي سؤال بقى. زين ليش الكره الارضية؟ هي حاجة يا ناس يا عالم، خاف يشوفوني بالشارع، هي حاجة. تمام؟ فاتتني مطلع عنت وجايك. ما عنت ما تلقاها. لا. ابو محمد جوابك؟ بالعرض. بالعرض. ابو شكرا. شكرا جزيلا. منو ويانا؟ منو؟ الله يجويك. جايب سؤال صعب. شلونك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ علي. شو تشتغل علاوي؟ انا عامل هنا بالشرطة. عامل؟ ايش قد يوميتك؟ ايش قد يوميتك؟ 25. زين 25. الحمد لله. اما تعطيهم 25؟ الي اما نعطيهم. ولا هل ما تعطيهم؟ لا شلون لعب؟ تعطيهم مصرف مو؟ طبعا. سبع زلمة الزين انت وعلي. رحم الله. تصرف على اهلك غير؟ لا مو يعني ذاك. يعني تعطيهم تساعدهم. ايش قد عمرك وبلشت تساعد اهلك؟ والله قبل سنتين 3 سنوات، بس انا كنت اشتغل ويا ابوي يعني قليل. الله يرزقك، خذها عن تجربه. ما دام مساعد اهلك في البداية الحمد لله. الله يوفقك اللي قدام. الحمد لله. علاوي هاي كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. حبيبي علاوي، علاوي الحزوره تعرفها لو عيدها؟ عيدها. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح 1,750,000. الغيم. علاوي 6000 مرة حكيت وياك قلت لك يا اخوي هي حاجة. حاجة؟ والغيم 1000 مرة واحد قال يا اخوي يا علاوي جوابك غلط. غلط حتى احسن. رمضان كريم عليك حبيبي. الله يجويك. شلونك؟ امورك؟ شلونك؟ الحمد لله نعم بخير. زين؟ الله يسلمك. شوفك تفكر. لا ما افكر. لا. ها؟ ما افكر. والله. ابو من؟ ابو فاضل. ابو فاضل؟ هذه كاميرتك؟ بال90. والله الحزوره اقولها لو حافظها. لا حافظ. القاع تنقلب وانا ما انقلب. يا ناس يا عالم ترى انا بعد ما اقدر يعني ما احكي. لا تعبت حقي. انا بعد احكي بس الحزوره تزيد. رحم الله والديك. او الجائزة تزيد. صحيح. ناس حفظت الحزوره حفظت بال90. يلا جوابك؟ تنقلب مو شو اسمه؟ اي جوابك اذا حزرتها 1,750,000. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو انا؟ تاير. تاير. شلون جت على بالك؟ هي جت على بالي هاي. بروح ابوك شلون جت على بالك؟ والله جت على بالي. كتبتها بجوجل؟ لا والله. احد قال لك؟ وحق محمد ما ثبت؟ ابد ثبت والله. تراجع؟ ما تراجع. 500,000 وتراجع. والله ما تراجع. 500,000 وتراجع. ما تراجع. 700,000 وتراجع. ما تراجع. شلون عرفت ابو فاضل؟ هي مبينة ذيك مبينة. لعبت على 1,750,000. ايه وما تراجعت. ما تراجع. 750 وما تراجع. ما تراجع. ابو فاضل جوابك؟ هاي بكيفك شو يطلع العمر؟ شو تقول جوابك شنو؟ تاير والله. تاير. جوابك غلط. يلا هذا هاي عاد. ابو فاضل ناخذ 500 وروح. مشكور يلا. ناخذ 700. الله كريم. حجي عليكم جميعا ان شاء الله. ابو من حجي؟ ابو طه. ابو طه هاي كاميرتك. ايه شو تقول لي؟ بال90. شلون بال90؟ لا بال90. ايش تشتغل حجي انت؟ حجي ايش تشتغل؟ موظف مدني. موظف مدني. حزوره حافظها لو اقول لك اياها؟ لا حافظها حجي. شو تقول الحزوره؟ حجي يقول هو ينقلب وانا ما انقلب. قاعد تنقلب وانا ما انقلب. اي حجي. اسمه حجي. اي حجي. اي حجي. هو خيالي ينقلب وانا ما انقلب. الله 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 حجي. حجي. شو عرفت؟ انا عم انت نيص. لا شو عرفت؟ ما ادري والله جت على بالي. شو تقول انت؟ ابو من انت؟ ابو طه. شلون فكرت بالخيال؟ ما ادري والله، هو هسه اذا ينقلب قدامي انا ما انقلب. تقول حجي. حجي. هو اذا ينقلب انا ما انقلب يا بعد روحي. يا بعد روحي. حجي. لا حجي. عم انت جوابك غلط مو؟ صح. شو تقولون جوابه صح لا غلط؟ انتوا باردين صح لا غلط؟ صح. جوابك صح. عجيب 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 عليك. جوابك غلط حجي. يا حجي. رمضان كريم عليك، نشوفك على خير. يا الله السلام عليكم. الله يجويك. الله يسلمك الغالي. رمضان كريم علينا وعليكم وعلى السومرية. الله يوفقك. الله يا طيب. اسمك؟ علاء ابو محمد. علاء؟ ابو محمد حبيبي. ابو محمد شو تشتغل؟ والله هنا على باب الله. شو تبيع؟ هاي بسيطة. هاي؟ سكينة بيش؟ بلاش لك. لا ما اريد اعرف بيش انا شو اسوي؟ بلف بلف. بلف زين الشغل زين؟ والله السوق تعبان هاي من بداية رمضان لحد الان. تعبان السوق. والله تعبان الوضعية. ابو محمد. عيني الغالي. بلكي تفوز ويانا انت اليوم. والله انتم كلكم خير وبركة. جائزة وصلت الى 1,750,000. مو مشاركة. هذه كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. متابع البرنامج. متابع ترى. والحزوره حافظها؟ حافظها مال شلون ما نسيتها تقلب اني قاعد تنقلب؟ انا اعتقد قاعد تنقلب بالي ما انقلب. اعتقد الكرك. ها؟ كرك. اعتقادي يعني هذا. اعتقادك. ثبت ابو محمد؟ والله ثبت، ليش ما ثبت؟ ابو محمد هواي قالوا الكرك غلط. انا ما متابع صراحة. جاوب غير جاوب، عم غير جاوب، يلا ما يخالف، ما حيدري ما حيشوف. ما حد يشوف. يلا. اخر جواب لك. اخر جواب. اخر جواب لك، حطها بال90 واربح المليون 750. خيال. ها؟ خيال. رمضان كريم عليك يا محمد، بعد شو اسوي لك؟ الله يساعدك حبيبي، رمضان كريم عليك. اجمعين علينا وعليك. شلون اخبارك؟ الله يخليك اخوي ابو يوسف. من وين ابو يوسف؟ من نايه، من الكفاح. من نايه، من الكفاح؟ اي. تشتغل بالغزل هنا؟ اي. قد صار لك؟ صار لي 30 سنة. 30؟ 30 سنة. روح ابوك. والله العظيم. شلون صبرت 30 سنة؟ نعمه، شو تسوي؟ ما فكرت كان والدي بس تعال اللي جاي. اي. ما فكرت بغير شغله منا؟ والله كل ما اريد احاول القي لي غير شغله ما اقدر، مو بيدي. سبحان الله. والله العظيم، واتمنى اترك هاي الشغلة. شو تبيع؟ شو تشتغل؟ والله بالحيوانات، هاي الحيوانات شو تريد عندي؟ يعني الطيور؟ كل انواع الحيوانات، كل انواع الحيوانات، غزال، طاووس، اي شو تريد؟ فول مفول مو؟ الحمد لله. عندك محمية جوا بالبيت؟ لا، مزرعة عندي. وين مزرعتك؟ جسر دياله. جسر دياله. زين، سوق الغزل عن قبل اختلف ومنو الاحلى قبل لو هسه؟ قبل كان سوق الغزل جوا. زين. هلا عمي، شلونك؟ سلمك عمو، هلا بك حبيبي، هلا بك عمو حبيبي، استريح. سوق الغزل كان جوا. ايه. زين، اتطور صار برا سوق الغزل. يعني منو احسن هسه لو قبل؟ والله الحمد لله، قبل كان ناس على نيتها. زين، انت ويانا ببرنامج اسمه بال90. حلو. بحزوره. حلو. اذا حليته تربح ويانا 1,750,000. لا اريد 1,750,000 ولا هذا. لا شو تريد؟ ما اريد، الحمد لله. ثقيل. فضل الله. تاجر. الحمد لله، فضل الله. فلوس وايد عندك. خير من الله. هسه خذ نطي الفقير. يلا شوفه. الحزوره تقول ايه القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ القاع تنقلب واني ما انقلب، منو اني؟ حلو. يلا حطها بال90 واربح 1,750,000 ونروح هناك نطي الفقير هنا اذا انت تاجر. حلو. صار السمة غلط. رمضان كريم عليك، شكرا جزيلا. الله يساعدك. رمضان كريم. رمضان كريم. شلونك؟ شلونك؟ شو اسمك؟ كرار. من وين كرار؟ من مسجد الصدر. تشتغل؟ بسطينة مال ملابس. بسطينة ملابس؟ لا عشان ندور طيور؟ لا مغاسل جيت. صدق؟ يلا هاي حكاية مرتك شو تقول لها؟ بال90. بال90، حزوره حافظ له عيد لك اياها. ايوه البارحة سمعتها، بس هي قاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ وصلت الجائزة الى 1,750,000. ايه. وراح احط لك 50 فوقها. 1,800,000. عمي 1,800,000 نظيفات. هو حيوان رقه؟ ما اعرف هي حاجة. ايه. حطها بال90 واربح 1,800,000. رقه. ها؟ رقه. هي رقه ما تنقلب، من تنقلب على ظهرها. شلون على بالك؟ شفتها هنا؟ شفتها؟ لا الله يسامحك. الله عليك. والله. لا شلون عرفت؟ هي مبينة. اكيد؟ اكيد 90%. الرقة ما تنقلب. جوابك؟ غلط. غلط. رمضان كريم، الله يساعدك. شلونك؟ اخبارك؟ والله تعال اللي جاي، تعال اللي جاي، دق اعلانات هنا. شو اسمك؟ عادل. انا هذا الصقر اللي ينقرني هسه. عادل من وين؟ من الحسين المعامل. ايش تشتغل عادل؟ تك تك، سايق تك تك. سايق تك تك، متزوج؟ لا لا ما متزوج. شلونك ويا الاهل زين؟ ولا زين، نعمه. مشيهم؟ لا نعمه الحمد لله. مشيهم. شو اسمك قلت لعادل مو؟ عادل اي نعم. هاي كاميرتك. نعم. شو تقول لها؟ 90. 90. الحزوره حافظها لو عيدها؟ لا عيدها. عيدها. نعم. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ وصلت الجائزة الى 1,800,000 دينار عراقي. هي غير حاجة؟ لعبت ربحوا والله ربحوا. ها؟ حاجة هي غير؟ اي حاجة، عافية عافية. يا ناس يا عالم اللي جاي يتابعني ويشوفني، هي عبارة عن حاجة، لا امر الهي ولا غير شيء، حاجة. حطها بال90 واربح 1,800,000. ذهب. ها؟ ذهب. شلون ذهب؟ هي حاجة لو شلون الذهب؟ ذهب شنو؟ ثبت؟ نعم. جوابك غلط. رمضان كريم عليك. الله يساعدك. حبيبي الله يسلمك. رمضان كريم عليك. علينا وعليكم ان شاء الله. شو اسمك؟ احمد. شو تشتغل احمد؟ احمد عندي محل. من وين انت؟ كركوك. الله الله حبيبي. كركوك. حبيبي. يم كركوك. كركوك جاي من كركوك، دوس، قضاء دوس. إيه. قبل كركوك. اندلع حاجي. اتابعك. تابعني وشايفه بالدوس، إيه. مصور بكركوك، مصور. الله يسعدك. انتم اهل الدوس طيبين. رحم الله والديك، انتم الاطيب والله، وانتم اهل الكرم والطيب. انا شخصيا رحت الدوز حبيبي بخدمتك. ناس مضياف وهالكرم وطيبين واخلاق. خدمتكم. ربي يحميكم. الله يسلمك. شو اسمك قلت لي؟ احمد. حمودي. هاي كاميرتك. شو تقول لها؟ بال90. شلون البرنامج؟ بس بال90. شلون البرنامج بكركوك هناك؟ كلش حلو. كلها تسولف. اي والله نتابعك، وجهك الطيب يعني يخلينا نتابعك. حمود الطيب حبيبي الله يسلمك. انت حتزور حافظه لو عيدها؟ والله حافظه بس عيدها. انت كردي لو عربي؟ تركماني. تركماني ماكو فرق ان شاء الله. الله يسلمك. الحزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح 1,800,000. هو قلت لي حاجة حاجة. حطها بال90 واربح 1,800,000. طوبة. الطوبه ما ينقلب. شلون ما ينقلب الطوبه؟ ما ينقلب. الطوبه ما ينقلب. ثبت؟ ثبت. جواب نهائي؟ نهائي. ما تتراجع؟ ما تتراجع ابد؟ ابد. غلط. جوابك غلط. حبيبي توصل بالسلامة. تسلم. ليش ما تقيم اليوم؟ ممنون الله عليك. بس حبيت شوفتك والله. راح ترجع لو تبات؟ ان شاء الله ارجع. يا تبقى هنا اليوم؟ ممنون الله عليك. رحم الله والديك. يلا توصل بالسلامة حمود. الله يعافيك. الله يجويك. شلونك؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ شلونك بعد؟ شو اسمك؟ تاخذ شلونك هنا؟ عباس. عباس من وين؟ انا من الكفاح. هلا عمو شلونك؟ شلون اخبارك؟ الله يسلمك. من وين من الكفاح؟ من الصدرية. من الصدرية؟ ايش تشتغل؟ سايق كوستر. سايق كوستر؟ سايق كوستر. شلون الشغل بالكوسترات؟ والله زوين هسه نص ونص. زوين. شو تطلع يوميا؟ الحمد لله القاسم الله. 50 75. قلت لي شو اسمك؟ عباس. عباس. هاي كاميرتك. شو تقول لها؟ بال90. حزوره حافظه لو عيدها؟ حافظه. ان شاء الله راح احلها. شنو الحزوره شو تقول؟ والافطر هو. هي الحزوره شو تقول؟ قاعد تنقلب؟ تنقلب وانا ما انقلب، الافطر. جواب شنو؟ الافطر. لان الافطر يقول هو منبوت، القاع هو يقلبه، هو يظل منبوت. بعد جواب هو يظل منبوت. هذا الجواب ايش قد صار لي؟ حزوره قد كم يوم على صار؟ 4 ايام لو 5؟ 5 ايام فرينا بها اكثر من منطقة، اول مرة اسمع هيك جواب. صحيح تمام. وبال90. اسمك شنو قلت لي؟ عباس. عباس الافطر؟ الافطر وما ارجع عن كلمة بعد، الافطر غيره ماكو بعد، لان الافطر نابت، هو نابت، القلاب والتراب هو ينقلب، بس الافطر هو واقف جدع ماله واقف. ما تتراجع ابد. 500,000 وتراجع؟ لا ابد. ما تتراجع؟ ابد. جواب نهائي؟ نهائي من الاخير بال90. هذا الجواب مشاهدينا اول مرة اسمع اللي هو الافطر. بس هو شلون الافطر يعني؟ الافطر استاذ. زين الافطر مثل ما ينقلب؟ لا الا تشلعه. عباس جوابك؟ بال90. بال90 صدق. بال90 صدق. جوابك غلط. اغلب 500 والسعودية. والله عليك. شلونك؟ اهلا. شنو هي ما شنو هي؟ كل شو ما. ها؟ كل شو ما. وين ما وين؟ بهالدنيا. شو ماكو؟ بهالدنيا. شو اسمك انت؟ محمد. شو تشتغل ابو جاسم؟ بس وين اللي غاد اللي غاد؟ هذا راح قلبه اللي ورا. انا؟ ايه؟ اشتغل ابيع مي. بيع مي؟ ايه. يا رب تحطها بال90، يا رب تفوز بيها اليوم. وين انت ساكن من وين؟ هنا بالدسيم. بالدسيم؟ ايوه. يوميا تروح وترجع؟ ايوه. يلا حافظ البرنامج ولا ما حافظ؟ ها كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. الحزوره شنو؟ ما عندي. حزوره قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ يلا فكر بيها واربح 1,800,000. يلا. قاعد تنقلب وانا ما انقلب؟ اي منو اني؟ عوفه وحده. ها؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب. تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ مسمار. انا. مسمار. ها؟ انا. شلون؟ انا. شو عرفت؟ انا بالحلقة كل شيء ماكو. انا اعرف. لا انا اعرف. عم انا اريدك تبدلها. يلا. يلا. شنو هو؟ عوف. يلا بدل. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ بسمار. اللون نهر البسمار. اعطيني بوسه. انا رمضان كريم. غلط. الله يسعدك عمي. الله يبارك فيك. شلونك عمي؟ الله يبارك فيك. زين الحمد لله. رمضان كريم عليك. الله يرضى عليك. الله. ابو من؟ ابو مصطفى. من وين ابو مصطفى؟ من العظميه. من العظميه. ايش تشتغل عمي؟ نعم. ايش تشتغل؟ انا متقاعد. متقاعد. شنو تتسوق هنا تفتر تتجول؟ اي والله تتسوق للبيت؟ ولقينا هالوجه طيب. اي والله. الله يوفقك انت لطيف. هاي كاميرتك شو تقول لها؟ والله اول مرة كان بال90. نحذرك حزور عمي. الحليت الحزوره وخليتها بال90 تربح هذول 1,800,000. والما حليته شفنا هذا وجهك الطيب. الله يرضى عنك. وضحكنا وشاقينا وفي مال في مال. ايوه. الحزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ حطها بال90 واربح المليون و800. تنقلب واني ما انقلب، منو اني؟ تنقلب واني ما انقلب. عمي قول يلا يلا. يعني هي شنو جماد؟ حاجة هي حاجة قاعد تنقلب وانا ما انقلب. حاجة؟ ايه. المراية؟ شلون؟ المراية. المراية تنقلب. تنقلب شلون ما تنقلب؟ رمضان كريم عليك. الله يرضى عنك. على خير. الله يبارك فيك. الله يسلمك عمي. هلا عمي. رمضان كريم الجميع. يا شلون اخبارك؟ الحمد لله. انا ابو احمد. من وين ابو احمد؟ من بغداد. شو تشتغل؟ انا عندي محل هنا بسوق الغزل. هاي الطور لك هاي؟ ايه. بيش ذن الزوج؟ يا زوج منين؟ هذا اللي وراك هاي. كل شيء بسعره. هذا اللي بيش؟ هذا الزوج ب8. كم سنة صار لك عم سوق الغزل؟ 45 سنة. 45 سنة؟ ايه. قول ما شاء الله. ما شاء الله. ايه قول ما شاء الله. والله مو ببالي ابو حميد. لا طقطق لك حرمل؟ لا ما شاء الله ازيد من الحرمل. مو صحيح؟ تمام. ابو احمد شلون سوق الغزل عن قبل اختلف؟ والله هو سوق الغزل اختلف طبعا بالمواد اللي كانت تجي، قبل كان مو هالسوق اصغر، هسه ما شاء الله السوق كبر واستيراد مفتوح، يعني هسه احسن ومحلات اي احسن طبعا. ابو احمد تقدر تطلع من سوق الغزل تشتغل غير شغله ولا ما تقدر؟ لا اقدر، اني مو ما اقدر، بس احنا نقول شغله صار زمان والعالم تعرفنا. إيه شو ما اعرف، لا شو ما اعرف، كل حيوانات تعرف فيه. خبير ما شاء الله. ابو احمد هاي كاميرتك. ايه شو تقول لها؟ شو نقول؟ بال90 يابا بال90. ايه ابو احمد عندي عليك حزوره تحلها تربح مليون و800. يا الله. شلونك بحل الحزازير؟ والله علمنا نص ونص. شعر؟ لا لا والله لا لا ما شعر ما شعر. ابو احمد الحزوره جائزة مالتها مليون و800 الف. ايه حزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح ايانا المليون و800. انا اعرفها. القبر؟ قبر؟ لا هي حاجة. ابو احمد عيني وقتك راح ينتهي. السماء؟ لا حاجة. إيه. شكرا جزيلا لك عم ابو احمد. اخوي حبيبي فرصة سعيدة على الجميع، رحم الله والديك ويخليك لنا. الله يخليك. هاي الابتسامة الحلوة انت الاحلى والصحة والسلامة اخوي الورد حبيبي. هذا المشاهدين انتهت. لا ما اعرف. انا اعرف. شنو يا حزورتك؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ اي هذا الكرك. العب الفلاح. هاي كاميرتك قول لها بال90. اي كرك. قول لها بال90. بال90 كرك. جوابك غلط. لا صحيح. القلب الكرك يقلب القاع وما ينقلب. اي بس بتلزم الكرك تقلبه ينقلب. ايوه اللي قلت. مشاهدينا ما حد حطها بال90 والحزوره وصلت الى مليون و800. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ ترينا بسوق الشورجه، التقينا بناس من بغداد ومن خارج بغداد، ساقينا وضحكنا، لكن ما حد حطها بال90. انتظرونا باكر بحلقة جديدة لبرنامج بال90 ونشوف من سعيد الحظ اللي راح يفوز بيها وش قد الجائزة راح تكون. اشوفكم على خير في امان الله.